السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو في لابارتي دو ديال لو دوفوار ديالنا نيميرو دو بارتي دو سيمستر ان. عندنا ليكزارسيس دو. عندنا او اف جي est un triangle. Alors le triangle EFG, la bisectrice de l'angle EFG, l'angle EFG هي l'angle عندنا هي الزاوية. coupe EG en H. coupe EG في واحد النقطة H. لا غنصايبو بعدا لا بيسيكتريس. قبل بعدا ما نبداو في التمرين ديرو بوز لا فيديو ونجزو حاولوا مع التمرين عاد جيو تشوفوا التصحيح. لا بيربونديكولير à la droite FH. لا droite FH هو اللي غادي نديرو هنايا. لا بيربونديكولير عليه à la droite FH passant par G ou coupe EF en I. في الأخير مونطري كو H et G الزاوية H et G كتساوي الزاوية A G H. نبداو على بركة الله نصايبو لا بيسيكتريس دو لونغل EFG ديال هاد لونغل EFG. لا بيسيكتريس كنصايبو بالطريقة الآتية. لا بيسيكتريس هو منصف ديال الزاوية. كنديرو واحد النقطة هنا، النقطة هنا وواحد النقطة هنا باش نحددو نقطة باش نديرو لا بيسيكتريس ديال الزاوية او اف جي. كنديرو هنا واحد القوس وكنجيو هنا ناخدو المسمار هنا وكنديرو واحد القوس. متفقين؟ الوغ هنا لقينا النقطة الثانية. دابا ناخدو غنديرو منصف ديال الزاوية او اف جي. اذا درنا هنايا لا بيسيكتريس هو او اف جي كوب او اف كوب او جي اون اش. كوب او جي في اش في هاد النقطة اش. هاد النقطة غنسميوها اش كما قالنا في التمرين. الوغ اش غنديرو دابا لا بيربونديكولير. هنايا قالك دير لينا لا بيربونديكولير à la droite FH passant par G. La perpendiculaire à la droite هذا هو la droite FH passant par G كيمر لينا مع G coupe EF en E. غنطولو هاد EF غنطولوها باش نحققو الشروط ديال التمرين. نعم وغادي نرسمو البيربونديكولير على FH perpendiculaire à la droite FH يعني العمودي كيمر من جي كيمر لينا من جي. شنو غادي ندير؟ غادي ناخدو هنايا perpendiculaire على FH. قالنا خاص تكون زاوية قائمة. دابا يكون perpendiculaire على FH على هاد مستقيم وكيمر لينا في نفس الوقت من جي. الوغ ها هو هذا كيمر لينا من جي و كيقطع اف او. فين كيقطع اف او؟ في اي. النقطة اي هنا. الوغ عندنا اي جي اي هو هذا. ميرسي. دابا وصلنا للهدف ديالنا. السؤال ديالنا مونطري كو اش اي جي كتساوينا اش اي جي كتساوينا اي جي اش. يعني هاد الزاوية تاعو اش اي جي كتبتو لينا بلي الزاوية هاد الزاوية كتساوي هاد الزاوية. دابا كيفاش غادي نديرو باش نجاوبو على هاد السؤال؟ هاد السؤال راه ماشي مباشر، ماشي غنجي في بلاصه وغادي نجاوب عليه. لا هاد السؤال باش نجاوب عليه خاصني نمر بمراحل. اول حاجه الهدف. الا بغيت نجاوب على هاد السؤال خاصني نثبت بلي هي مماثله النقطه جي بارابور
لهاد المستقيم اف اش. خصني نثبت بلي هذا بلي هو لاكس دو سيميتري ديال جي اي. واول حاجه باش نثبت بلي اي هو لو سيميتريك ديال جي، بلا اي مماثل جي، خاصني بعدا نعتبر واحد النقطه غنسميوها جي بريم. النقطه غنسميوها جي بريم. هاد النقطه جي بريم غنعتبروها هي السيميتريك ديال جي باش نوصلو. وفي الاخر خاصنا نبينو بلي هاد النقطه اللي اعتبرناها جي بريم نبينوها بلي كتساوي لينا اي. المهم تبعوا معايا. اول حاجه غادي نقولو سوا جي بريم سيميتريك. هاد النقطه جبناها من عندنا، يعني اعتبرناها بلا مماثله للنقطه جي. سيميتريك دو جي بارابور بارابور ا اف اش. هذا المستقيم اف اش بحال قلت هاد جي بريم، جي بريم هي هنا مماثله جي بارابور ا اف اش. متفقين؟ وهاد اف اش، هاد اف اش، هاد لا بيسيكتريس اف اش سيميتريك دو او اف جي. هو الوسيط ديال او اف جي. كيمر لينا من هنا كيقسم لينا الزاويه على جوج، على زاويتين متساويتين. الوغ اف اش سيميتريك دو او اف جي. او اف جي. داكوغ. شنو كيترتب عليه؟ دونك غنقولو شنو غادي نقولو؟ غنقولو بلي اف اش دائما في هذا المستقيم اف اش ايتاناكس دو سيميتري. شنو نقولو؟ ايتاناكس دو سيميتري يعني محور تماثل ديال الزاويه او اف جي. محور تماثل ديال هاد الزاويه او اف جي. دونك اف اش est un axe de symétrie. De symétrie. De symétrie de l'angle. De l'angle EFG. EFG. هاد الزاوية. الوغ هنا شنو كيتبين لينا؟ مادام لاحظوا عندي هنايا جي، هاد النقطة جي لاش كتنتمي للمستقيم اف جي. ومادام هذا هو لاكس دو سيميتري النقطة جي بريم هادي اللي قلنا السيميتريك، مادام السيميتريك دو ما قلت هنا ما كتبناش هنا دو جي ديال النقطة جي. جي بريم هي مماثلة النقطة جي. مادام جي بريم هي مماثلة النقطة جي، الوغ وجي هنايا كتنتمي لينا لهاد الضلع اف جي مماثلة ديال جي، فين غادي تكون جي بريم؟ غتكون بطبيعة الحال كتنتمي للمستقيم اف او، حيت هذا هو لاكس دو سيميتري، حيت هذا هو محور التماثل. الوغ غادي نكتبو اون جي كتنتمي لينا جي لاش كتنتمي لاف جي لا دومي دغوات اف جي. دونك جي بريم، هاد النقطة جي بريم مادام هي سيميتريك دو جي كتنتمي لينا، غتكون كتنتمي بطبيعة الحال لهاد المستقيم اف او. لا دومي دغوات نصف مستقيم اف او. متفقين؟ هذه بحال قلتي النتيجة الأولى. حددنا باللي جي بريم كتنتمي لاف او. مزيان. دابا شنو غادي نمشي نثبتو بلا هاد النقطة جي بريم راه كتساوي لينا اي. كيفاش؟ غادي
نقولوا بلي جي بريم symétrique de G. Les symétriques de G par rapport à FH. Par rapport à FH. Donc, شنو كيترتب عليه؟ لاحظوا عندي هنا عندي اف اش عمودي. علاش؟ على جي غيكون اف اش عمودي على جي بريم. مادام جي بريم سيميتريك مماثله جي، بحال قلتي جي بريم هي هادي هي اي، راه غيكون اف اش عمودي، ها هو التعامد عمودي على جي بريم. الوغ دونك اف اش بيربونديكولير عمودي على جي بريم جي. وعندنا هنايا جي اي، لاحظوا عندي هنايا جي اي عمودي علاش؟ عمودي على اف اش. هنا بويسكو جي اي عمودي على اف اش. متفقين؟ مادام اف اش، لاحظ، مادام اف اش عمودي على جي بريم جي، اف اش عمودي على جي اي، وهاد جي كتنتمي عندنا هنايا في النقطة كتنتمي لاف جي، لاحظوا معايا كتنتمي لاف جي، وهاد النقطة عندي جي بريم و اي. قلنا جي بريم راهي السيميتري ديال جي بارابور ا اف اش. الوغ شو غنقولو بلي جي بريم جي كتساوينا جي اي. دونك جي بريم جي كتساوي لينا جي اي، كتساوينا جي اي. متفقين؟ علاش؟ هنا جي بريم جي كتبين لنا بلا متطابقة مع جي اي، سون كونفوندو. الوغ شنو كيبان لينا هنا؟ بلي جي بريم كتنتمي لنا جي اي النقطة، جي بريم كتنتمي لينا جي اي، كتنتمي لنا المستقيم جي اي. الو جي كاينه هنايا جي بريم، يعني كتنتمي للمستقيم جي اي. متفقين؟ لاحظوا هنايا من هاد الخلاصة ديال جي بريم كتنتمي لينا الاف او، كتنتمي لنا الاف او، ولكن معرفناش بالضبط هاد جي بريم فين كاينه، قلنا كتنتمي لاف او. في الخلاصة الثانية جي بريم كتنتمي، مادام كتنتمي لهاد المستقيم هنايا جي اف او. وهنا المعلومة الثانية، هذه المعلومة الأولى قلنا كتنتمي لاف او، جي بريم كتنتمي لاف او. المعلومة الثانية قلنا جي بريم كتنتمي لجي اي، كتنتمي لجي اي. الوغ فين غتكون؟ الوغ غتكون هنايا. الوغ غادي نقولو دو من ان اي دو الخلاصة الثانية هادي شنو كنستنتجو؟ اون ديدوي كو جي بريم كتساوي النقطة اي. متفقين؟ بلي جي بريم كتساوي لنا النقطة، بلي جي بريم راه هي اي، هي هاد النقطة اي. دابا تبتنا بلي جي بريم هي اي. الوغ ملي تبدنا بلي جي بريم هي اي، بطبيعة الحال مادام جي بريم سيميتريك دو جي، فحال اي غتعنينا بلا اي راه مماثلة ديال النقطة جي. متفقين؟ نكملو هنايا. دو، هنا نديرو دو اي le symétrique de G par rapport à la droite FH, par rapport à
اف اش. ومادام هنايا اي هي مماثلة النقطة جي، فإن هنايا الزاوية اش اي جي، اش اي جي غتكون هي لو سيميتريك ديال الزاوية اي جي اش. دونك لونغل عندنا قلنا اش اي جي، اش اي جي symétrique de l'angle EGH, EGH, EGH par rapport à la droite FH. Alors شنو يترتب عليها؟ مادام H et G symétrique ديال اي جي مماثلة ديال اي جي الزاوية اي جي اش. واش قلنا على التماثل؟ قلنا التماثل كيحافظ على القياس الزوايا. مادام قياس هاد الزاوية مثلا اذا كانت 40 حتى هادي تكون 40، قياس هاد الزاوية 60 حتى هادي 60. الوغ التماثل قلنا كيحافظ لينا على قياس الزاوية. الوغ غادي تكون اش اي جي كتساوي ليا اي جي اش. ودابا كنكونو تبتنا اش اي جي كتساوينا اي جي اش. علاش؟ لان قلنا لا سيميتري كونسيرف لي ميزور دي زونغل، التماثل يحافظ على قياس الزوايا. متفقين؟ الوغ غنكون انتهينا من لا بارتي 2. تسينونا في لا بارتي 3 باش نكملو لو دوفوار ديالنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.